كما أعرب حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة ملك البلاد المعظم حافظه الله ورعاه عن خالص تعازيه ومواساته لحكومة وشعب اليابان الصديق في وفاة رئيس وزراء اليابان السابق شينزو آبي وقال جلالته تلقينا ببالغ الحزن وفاة الراحل الذي كرس حياته لخدمة وطنه اليابان وشعبه الصديق مستذكرا جلالته دوره البارز وجهوده الطيبة في ترسيخ العلاقات التاريخية الوثيقة وتطوير أسس التعاون المشترك مع مملكه البحرين راجيا جلالته لاسرته الكريمه الصبر والسلوان وان تواصل اليابان مسيره التنميه والتطور والازدهار